ميمون أيوب الصديق، بركاته على جميعنا آمين. كان رجل في أرض عوس اسمه أيوب، وكان هذا الرجل متدينا مخلصا لله مملوءا بالإيمان فرا تقيا صالحا صديقا محبا لله بعيدا عن الأعمال الرديئة، مصليا صائما كاملا مملوءا رحمة وشفقة على سائر الخليقة. وكان أيوب غنيا جدا بالأموال المقتنيات، فكان له 7000 من الغنم و3000 جمل و500 فدان بقر و500 أتان، وكان له عبيد وخدم كثيرون، فكان أعظم بني المصر غنى وكرامة. وكانت له زوجة صالحة تسمى رحمة ابنة يوسف حسنة المنظر طاهرة النفس والجسد مثل زوجها البر أيوب. وانجبت له 7 بنين و3 بنات، وكانوا حسانا جدا ومحبين من والديهم ومحبين جدا بعضهم لبعض. كان أيوب يجمع الفقراء والمساكين والأرامل والأيتام يأكلوا على طعامه في مائدته، فكان الأيتام كالأب الرحيم والأرامل كالزوج الكريم ونساء المساكين المعين العظيم. وكان كل من يأكلون على مائدته كلوا واشربوا يا إخوتي مما رزقكم الله واشكروه، كما كان يكسو العريان ويسدد ديون المديونين ويسعد المتضايقين ويواسي المحزونين والمتألمين. وكان هذا الصديق ساهرا على نفسه يذكرها دائما بدينونة تأتيه حساب يوم القيامة العظيم، وكان يعظ ويعلم من يأتي إليه ويذكره بعذاب الخطاة بالنار الحامة الأبدية في الجحيم، وما يصل إليه الأبرار بالنعيم المقيم، ويجعل الناس يزهدون في أمور هذه الدنيا الفانية بكونها مائلة إلى الزوال. أما الشيطان عدوه كبيرا، فلما رأى أيوب وما فيه من نعمة وما يفعل من الصدقات والحسنات مع الفقراء والمساكين المحتاجين، وعجز عن يلغيه أو يميله عن محبة الله والناس، أو يزرع في قلبه غشا أو مكرا أو بغضا وحسدا أو شيئا مما يغضب الله، غضب إبليس جدا وظل يتحايل الفرصة للإيقاع به. وذات يوم جاءت الملائكة ليمثلوا أمام الله، وجاء الشيطان في وسطهم، فقال له الله: من أين جئت يا الشيطان؟ فقال الشيطان: من الجولان في الأرض ومن التمشي فيها. قال الله: اجعلت قلبك على عبد أيوب، لأنه ليس مثله في الأرض رجل كامل مستقيم يتقي الله ويحيد عن الشر. أجاب الشيطان: هل مجانا يتقي أيوب الله؟ أليس لأنك قد سيجت حوله وحول بيتي وكل مالي وباركت أعمال يديه، ولكن أسألك أن تصرفنا على كل ماله فأبدله، فإنه ينسى اسمه ويعصاك ويبدل في وقته. قال الله: وذا كل ماله بين يديك، وإنما إليه لا تمس يدك. خرج إبليس فرحا جمع كل جنودي وقال لهم: جمعتكم لما تعينوني على أيوب لئلا يغلبنا. قال جنوده: مرنا يا سيدنا بما تريد ونحن نفعله بأقصى سرعة. قال إبليس: اذهبوا اليوم إلى أغنام أيوب ورعاتها أحرقون بالنار، وأنا أذهب إليهم تصريات وأخبره بذلك. فذهب الشياطين المرضى إلى الأغنام ورعاتها ونفخوا عليهم النار مشتعلة أحرقت سائر الأغنام والرعاة. ثم تمثل إبليس برئيس الرعاة وأتى إلى أيوب فقرأه قام يصلي، فقال له: يا سيد أيوب، أنت قام تصلي وقد أرسل الله نارا أحرقت سائر أغنامك مع رعاتها، ونجبت أنا وحدي. فجئت أخبره، فما التفت أيوب إلى كلمه حتى فرغ من صلاته وسجد لله، ثم رفع عينيه إلى السماء وقال: أشكرك يا رب أنك وجبتني هذه الأغنام ثم أخذتها مني، أسألك أن تجعلها عندك كقربان ذكي خالص. هلك البقر والجبال والحمير. خرج إبليس من عند أيوب خائبا لدى جنوده وأمرهم أن يبيدوا البقر والجمال والحمير التي يملكها أيوب مع رواتها. ففعل الشياطين ذلك، وذهب إبليس لأيوب في ذي راعي وبدأ يصلي، فقال: يعلم سيدي إن جيشا عظيما أكبر وأحرق كل بقرك وجمالك وحميرك فلما التفت إلى أيوب، ولما فرغ من صلاته سجد لله وقال: أشكرك يا رب على كل حال أعطيت وأنت أخذت، فلكن اسمك مؤجلا. فخرج إبليس مخزيا. نادى إبليس جنوده وقال لهم: اهلكوا عبيد أيوب وأمائه ولا تبق منهم أحدا،
ففعلوا كما أمره سيدهم، وذهب هو إلى أيوب ويخبره أن نارا نزل من السماء حرقت كل عبيده وإمائه، فشكى أيوب الرب وطلب من المعونة، فخرج إبليس خزين. هلك أولاده. اشتد عمق الشيطان على أيوب، فجمع جنوده وأمرهم أن يذهبوا بسرعة إلى أولاد أيوب وبنات المجتمعين في بيت أخيهم الأكبر يعيدون عنده ويهدموا علم البيت، ففعلوا كما أمرهم. سلوا وفاح إبليس وذهب إلى أيوب وقال له إن ريحا عاصفة خبت على البيت وهدمته، على أولادك وبناتك فماتوا جميعا. فلما تزعزع أيوب وقال الرب أعطى والرب أخذ، فليكن اسم الرب مبارك. فحزن الشيطان بعيد جدا وصار خلق مخزيا من أنه لم يستطع أن يزعزع إيمان أيوب رغم كل هذه التجارب والأحزان التي قد جلب عليه. فكر إبليس أن يسقط أيوب عن طريق زوجته رحمة، كما أسقط آدم عن طريق زوجته حواء. فجاء الشيطان إلى رحمة وذكرها بالغنى الذي تطمعه بالأولاد الذين خدماته، فعجلت جدا. والأختها جاءت إلى أيوب وقالت له لماذا أنت متمسك بعد كمالك؟ ماذا طلب بعد فقد المال والأولاد؟ فعدنا يبعد ما أحس أن الشيطان هو الذي قد يوسوس لها وأثر عليها، فقال لها لماذا تتكلمين كإحدى الجاهلات؟ يعني ما لهاش تجاهل. هل الخير من عند الله نقبل والشر نقبل؟ يا رحمة لا تتذكري شيئا من أمور هذه الدنيا فإنها فانية، أما الآخرة فتعدت رحمة هذا. ولما رأى الشيطان أن فخذ أن كسر وجه البلد خازيا، قال الشيطان السماء خير رب وهل رأيت صبر وتهوى عبد أيوب وكيف تحتمل ويشكر بعد أن أهلكت أنت كل مال وعبيده حتى أولاد الأعزاء. فقال الشيطان إن أيوب يعرف أنك أنت تمتحنه وستتضاعف في له كل ما خسر، والآن صرفت على جسده فأنا في وجهك يبدل. قال بقى فقد صرفت على جسده ولكن إلى نفسه وعقله لا تقترب منها. نزل الشيطان بسرعة ونفخ في أيوب فصارت النفخة بجد كأنه نار، تغير جسمه أحمر كالدم، ثم صارت في ضغط كالجليل، وصارت تكبر وتتخيخ وصار لحم وتساخط، وفي طرف 10 أيام أصبح كالخيال وتناثرت كل جسده. ولما رأت رحمة زوجها على هذه الحالة التعسة حزن وبكت بكاء مرة، وكان أيوب عزيز قال لا تبكي فقد اتخذت ربي بنعمة ولا تحزني أن لها احتمال هذا المرض أجر عظيم عند الله. فلما سمعت رحمة كلام أيوب ورأت احتماله تعدت ومسحت دموعها وحملت زوجها المبتلى وخرجت بخارج المدينة وجعلت تحته رمادا كما قال لها. فلما رأت صبر وشكر حصل عندها هي أيضا شيء من الصبر وشكر الله. نظرنا إلى أيوب فعرف ابنه وجوعان وصبر على جوعه وبلواه، ونظر إلى زوجته رحمة ليس معها شيء يطلب منها، فقال يا أحمد قم وادخلي هذه البلد واطلبي منهم يعطوك شيئا نقتل به. فقامت ودخلت البلد، فلما تركت أيوب خارجها وفي الطريق قابلها الشيطان، فهي الطبيب وصف لها دواء شفاء أيوب فرجت فرحت واقبلت زوجها ولكن أيوب عرف أنها حيلة شيطانية فلما أقبلها وظل جائعا بغير طعام. ولما رأى الشيطان صبر أيوب بعظم شكره لربه ازداد حزنا جدا، فجمع جميع الشياطين واستشارهم في الأمر فقالوا له انزل أصحاب أيوب تخضعهم يمضوا هم ويخضعون. طلع الشيطان لأصحاب أيوب وقال لهم أما علمتم ما قد أصاب صديق أيوب من بلاء فقد افتقر وجاع وأشرف على الموت ويقيم الأمر على فإذا تسوى، ولما قد ذاب جسمه وصار بيستضيف أعطاه الدود وقم خذوا له طعاما وشرابا وسروه واعلموه أنه يريد أن يأكل ويشرب مثلما أنتم دون أن يذكر اسم الله وانصحوه إلا يتصدم محارب الشيطان لا يقول له على حاله. يدعون لذات قناعة شكره برب العادة إبليس يخلي من حربه معه فيبرأ من البلوى. فقام أصحاب أيوب بسرعة إلى الفجر الثماني وبدأ الشوح وصوفها النعماني ومعهم شاب آخر يدعى أريحه ابن برخائيل الجزري، وحملوا معهم أطيب الأطعمة والأشربة. فلما وصلوا وجدوا أيوب في أسوأ حال جالسا على تل رماد
عليه قطعة مسح شعر، ونظر رحمه وزكاة كلب السوق خبط قديما رأسا وهي تطلب صدقة من السائلين على الطريق، فبكى أصحاب أيوب لأنهم كانوا خذاه إن كائناته خسارة عظيمة جدا. ثم بدأوا يتحدثون مع ذكرنا بغناه وأولاده ومجده وصل إليه من أسوأ الأحوال، ولم يخلو كلامهم من اللوم والتوبيخ. فضايق أيوب بالكلام وقال لهم: معزون أنتم متعبون كلكم، احملوا طعامكم وشرابكم وانصرفوا، لأني لا أذوق منه شيئا بعد أن عرفت أن الشيطان هو الذي قد خدعكم تقول هذا الكلام وأرسلكم تخدعون وتضلون. اذهبوا عني وتوبوا إلى الله لكي يغفر لكم ما قد تفوتم به. فكسر فخ الشيطان ورجع أيوب البار. ولما رأى الشيطان صبر أيوب واحتمال زوجته ورحمة على الفخر المذلة، وأنها كانت تدخل المدينة تتصدق منها قليلا من الخبز لها وزوجها، ورأى الناس أيضا يشركون عليها ويعطونها ما تريد، غضب لها المدينة في شكل الشيخ وقول: وكان كل الناس لا تسمح الرحمة أن تأتي إليكم أن تدخل بيوتكم لئلا تعديكم وتسبب لكم ولكم الأمراض والقوة قاية كل يوم تمسح صديد أيوب بيديها، ثم تأتي إليكم وتدعوها ولا تعطوها شيئا. فصدق الناس كلامه، وعندما أتت طلبوها لم يعطوها شيئا، فرجعت أيوب باكية وخفت عليه ما حدث. فرفع أيوب عينيه للسماء وصدق وشكر الله وعز زوجته رحمة عما قد أصابها من إهانة، وأمرها أن تحمله إلى بلد آخر لعلها يجد فيها نعمة في عيون أهلها من الخبز. حملت رحمة زوجها أيوب المبتلي، وكان الصديد ينزل عليها من خروحه، فلما كان أيوب يعتذر لها عن صديده ورائحته الكريهة كان تجيب: الله يعلم يا سيدي إن رائحتك عندي أكثر من سائر واحد والعطور الذكية، وأنا صابر معك إلى النهاية فلا تحزن ولا تحمل هما. فكان يدعو لها بأن كفاها الله خيرا عوضا ولتعبها معه. ولما وصلت إلى إحدى القرى ذات خارج القرية، وصلت الله أن يعطيها نعمة في عيون أهل القرية، ثم دخلت القرية وقال الإنسان مستعدا أن أعمل أي عمل مقابل قليل من الخبز أكون أنا وزوجها أيوب مبتلي. ولما سألتها النساء عن اسمها وبلدها وقصتها كذلك حكت لهم كل شيء وهي تبكي، فبكينا معه وشينا حلوى وأعطينا حاجتها هي وزوجها المريض من الخبز. فلما رأى الشيطان ذلك دخل القرية في شكل طبيب وحفظ لها القرية من رحمة، إذا قبلها استجاب لها فتجيب لها من عدو بالجزاء من كلهم تنظر قوة زوجها المبتلي، فصدقوا كلامه وصرفوا في وجهها أن تخرج من قريتهم ولا يعطوها شيئا. فخرجت وهي حزينة، وقابلها الشيطان بشكل شيخ كبير محنك، وقعد أنصحها بأن تترك زوجها المريض وتتزوج بآخر عنه، ويزدها الله من الأولاد وتعيش عيشها مستريحة. وأخذ الشيطان أن يشبه الإنسان كتابا أخذ رقى فيه، وأن أيوب المبتلي بهذا المرض من 7 سنين، وبقي في هذه البلد أيضا 14 سنة لكمال 21 سنة، ونصحها بأن ترميه وتتركه ولا ذنب عليها لأنها عملت معه أكثر من ذلك. صدق الله كلام الشيطان وشبه الإنسان، فجاءت إلى أيوب وقالت تصبر به قائلا: ويل لنا يا أيوب، قد أفكرك الله وأمات أولادك وبلغت هذا البلاء الصعب، فلماذا تشكر صلي له؟ لقد أشار عليه إنسان حكيم وقال إن زوجك أيوب ليس له مقدرة عن محاربة إبليس، قل له أن يترك عبادة الله وشكر لعل إبليس يصطلح معه ويشفيه من الأمراض. أما الصديق فسمع كلام زوجته وهو صامت، ثم قال لا في المرة مخدوعة إن هذا الكلام ثقيلين، لابد أن الشيطان هو الذي قد أوعى ذلك بهذا الكلام الذي يا رحمة ألا تخاف الله الذي بدأ أرواحنا وبين الفقر والغنى، الله يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. اتقي الله وخافيه لكي يغفر لك خطاياك، واحذري من أن تسمعي مشورة الشيطان الذي ما يخزيه وترضيه بصبرك، واستعين عليه باسم الرب القدوس. نجم نفلح مع البكاء وقالت أخطأت إلى الله قدامك الرجل غار، فشكر أيوب الله وسبحه مجال وطلب المعونة الصبر. أما رحمة ذلك تتصور بعد الخبز يسد لها أيوب وهو. ولما فر أيوب من صلاته
قبلها الله وأمر الملك إبراهيم قائلا أنزل إلى العبد المختار أيوب وأعطيه السلام لأنه قد صبر على هذه التجارب الشديدة وبشر بالعبد الجسدي والخيرات الجزيلة لأنه العبد الصالح الأمين المخلص في عبادته كل حين غير مخلوق الشياطين. فنزل اسم ملك أبو إبراهيم من السماء كما أمره الرب وأتى إلى أيوب الصديق قال له السلام لك يا أيوب صفي الله مختار طباك ثم طباك. فلما سمع هذا الكلام قال من أنت إذا متكلم بهذا الكلام ولماذا لم تأنف ريحتك مثل باقي الناس؟ أجاب له قال له إبراهيم فما الله أرسلني إليك وبشرك بالرحمة والشفاء. إن أيوب معافى فإن لك 7 سنين وأنت صابر على هذا البلاء العظيم في رضا وتسليم. قم يا أيوب على رجليك صح إنها المعافى. قال أيوب ليس لقدر سيد على الوقوف من شدة ما أنا فيه. فأمسك الملك إبراهيم بيده وقام واستاذ في المعافى. وبخذت لأن أنبع الله عين المبارك وأخذه بيده حمام من ماء تلك العين فصار جسده كجسد طفل صغير نظرا وكان كامل الصحة والعافية. ولما رجعت لحما انتج زوجها في مكانه فظنت أن وحشا قد افترسوا فحزن وبكت بكاء شديدا وكانت تقول يا آسف عليك أيوب السريانى ليتني ما فرقت اليوم فأكلت للوحوش تفترسك لقد صرت أرملة بعدك وإلى لي هذه الحزينة الشخية إلى أن أذهب وإلى من أتجه ليتني لم أرى هذا اللون يا زوج العزيز أيوب فقد كانت تعزين وتعلمنا الصبر الاحتمال والشكر لله على كل حال إلى أن نجد عظمك سيد أيوب العادي يتعدى قليلا. وكان ملك أيوب يسمع عن كلام رحمة من بعيد وهي لا تراهما فقال الملك أيوب اذهب وعالج زوجتك بنفسك واتخذها من حزنها. فجاء أيوب من الرحمة وهو ينير كملاك الله قال السلام لك لماذا تبكين ومن تطلبين؟ قالت ما تبكي تبكني في حزني ألمي. فقال أيوب يا رحمة ارفع إليك وانظري إلي أنا هو أيوب زوجي قد من الله علي بزوجات برحمتي وشفاني من مرضي والشكر له على الدام مدى الليل والأيام. فرفعت رحمة عيناها وتفرجت في جيدة قالت أنه زوجها أيوب فرحت وقبلته وبكي من شدة الفرح ومن جد الله سبحانه على ما حدث من نعمة ورحمة. زاد أيوب على كل ما كان له ضعفا فأصبح عنده 14,000 من الغنم و6,000 من الإبل و1,000 أدام من البقر و1,000 أتان وأجب 7 بنين و6 بنات عود أبناء الذين ختناته وهم في السماء حياة. فازداد أيوب فرحا وطاب عيشته وكثر رزقه وفتح أبواب الفقر المساكين والرغم المحتاجين وكثر صدقات وحسناته وصلاة شكراته. وعاش أيوب بعد 140 سنة وبعد غراء بنيه إلى 4 جيش ومات أيوب شيخا وشبعان أياما وزوجته مربوطة رحمة ذهب الراحة الأبدية. نسأل ونطلب من رب الله خاضع كل شيء ربنا لنا نخلص أسماء المسيح نسأله صبرا وافرا وشكرا كثيرا على إنعامه وبركاته العظيمة. وأيضا قبل أن نتشبه في صبر أيوب البار في سيرته وصبر واحتماله ونشكر على سائر ظروف الحياة ونسأل الله أن يغفر لنا خطايانا ويغفر صلاتنا وأصواتنا وعنا على غزة الشاعر 6 عظم من نور مريم والصديق العظيم أيوب البار وقت أباب روح الشهساء وبين البابا المعظم البابا لمبا أنا أشياء الثالث وشيخ وكما سيدي الأب الأصفر المكرم لمبا فلتاؤس وشيخ عند أخوه الكسكوس عند بيسار بارك الصلاة كما اعتبر معكم بأبائي وأخواتي آمين. انتهى الماء. Pedro,